اون فا اتاكي توا السكريبت اللي باش يخدم هكا اللي جي يظهروا بشويه بشويه. اون فا اسوسيي معناها هذوما تو كانوا مولاو دي سلايدر نتاع، وباش يظهروا بشويه بشويه دي جي هنايا، مش باش يظهروا فرد اربعه كليب بالطرف بالطرف. دونك بور سولا لازمنا نبداو نخدموا في الكوماند اللي باش تحكم في الحكايه ذي. دونك نجيو هنايا في السكريبت نتاعنا، اون فا كريي نوتر سكريبت اللي هو باش يكون باش نسميوه شنو مع جي افيكس باغ اكزومبل، ونحلو هنايا. باهي ديجا باش نحيو هذا كله محاشيش بيهم، وهذا فوالا هذا كله يطير. دونك هنا في الجي فيكس باش نحطو فيها اون سو كلاس اللي هي باش تكون نسميوها فيد. لا اي فيد اف ا دي او. دونك public باش تكون تكستور 2 دي، خاطر الريزولتا لازم يكون تكستور 2 دي في الكام تاعنا هذايا. هو لو بوت فوالا من توا خاطر باش نفسرو لازمني اون كوموند كي نعملها ابيل، لازمني نعطيها باغ اكزومبل نقول انا عندي عندي اون جي هنايا محطوطه، نحب اون كوموند ندخل لها الجي هذايا اون طونك تكستور 2 دي، ونعطيها معاها الليفل معناها قداش ظاهره 1 ايكال 100% و 0 معناها 0% و 0.5 معناها 50%. وهي شنو تعمل؟ اذا 1 ظهرها الكل، اذا 0.5 معناها 50% تولي ترانسبارونت على 50%. انسي سو. دونك لازم في الجيم تاعي في هذا في الكوموند الجديده اللي نخدم فيها اللي هذه نسميوها احنا فيد، نجم نسميوها جي فيد هكا. نحلو بارونتيز، لازمنا ندخلو لها تكستور 2 دي نسميوها مين تكستور فيرجول والليفل اللي هو باش يكون فلوت. دونك فلوت نسميوه ليفل تكست بار اكزومبل، ونسكرو هدايا ونحلو الكيرلي براكس تاعنا ونعمل هكاكا، ومن توا نحطو ريتيرن ونحطلو النال توا مي جوست بروفيزوار باش ميخرجليش ايرور. باهي دونك هنايا باش تجي هنايا اون فا تريتي توا الجيم تاعنا. ديجا قبل ما نعملو هدايا استنى نسوفغارديو، اون فا كريا نوتر سكريبت. دونك قبل ما نقد اي سكريبت اخر ساعه اجا نقدو لي جيم تاعنا خاطر معناش ولا اللي عندنا حق في التكستور هما. باهي لي جو بريفير نعاود نقدهم خاطر تشوفوا علاش فما فازات لازمني نعاود نخدمهم هنايا. اون فا لي زيفاسي. دونك ديليت فوالا. دونك نحلو الفوتوشوب بس خلي هذا منتج هذا، نعملو نيو، نعملو جي تكستور جي تكستور، نعملو اون ايماج فيها 128 على 128 بيكسل، نعملوها ترانسبارونت. باهي دونك بعد ما نعملو نفسخو كنترول زد، نفسخو بلوتو اجا ساعة نزيدو on va faire un objet simple, un dégradé ou اللي هو نعمل un disque voilà. بدلو اللون نتاعو، سي درول محاش بدل لي لون. تي بون on se casse pas la tête. rasterize layers وذا يتنحى الباك جراوند، وباش نكبرو شويه الديسك نتاعنا.
هكا و نبدلو له اللون تاعو. كنترول زد، نختارو لون بلو بازمبل الاحمر. فوالا. وتراه باغ اكزومبل باش نجيب بالقام، تراه نختارو اكبر شويه هكا. اي فوالا هكا باش هكا يبدا ريتو الترونسبارونس تبدا مش كيف كيف، ريتو هنايا هكا ديغرادي. فوالا هذا سي امبورطون. باهي اون فوا قاعدين هذا كله اون سوفغارد سيف از بي ان جي، ونمشيو ديريكت نحطوه في وين قاعدين نخدمو. يعني لا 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 هنايا استنى يجي نحطو بار دات. هذايا اسيتس و هو تكستور، دونك نحطو في ماتيريال تكستور. هنا نحطوه ريد ديسك. هنا نقولوا له نان لا بلوتو سلو، معناها لا بلوتو نان فاست من غير كومبريسيون. اوكي باهي تو قدينا الاولاني يجي نبدلو الثاني. تراجع نحاولو نبدلوه بالريبليس كولر. فوالا باغ اكزومبل هذايا. فوالا هنا نجيو هوني ونسيف از والبي ان جي زادا. هنا نقولوا له بلو. ومن بعد نعملو ايماج ادجستمنت. نزيدو نبدلو وين يدي. فوالا نختارو لون اخر. فوالا الفير. هكا وذي نسميوه سيف از PNG green. فوالا دونك عندنا تروا زيماج تكسور 2D. نرجعو ليونيتي هما تحطوا هنايا. باهي باش نجمو تخدموا بهم ديجا اول حاجه لازم نحطوهم مود ادفانسد ونحطوهم ريد اند رايت باش نجمو اون لي مانيبيول ابلاي. وزادا نجيو هنايا ونقولوا له اوفر ريد ستاند الون ونحطوهم في لابونتاي 128 وذي نحطوها ار جي بي ار جي بي الا على الفا 32 بيت ابلاي. Et la même chose, on va faire le domaine. Donc, advanced, read and write. Voilà. وهذا نحطوها 128. باقي اخدموا بديتاي معروفين، يا 128 يا 256. ما تخدموش بديتاي كلي مفقعسين. ما سي با تري كونسيي. باهي هذايا ابلاي. دونك ادفانسد هنا زاد سي بون. ريد اند رايت ان شاء الله ما نسيناش هاد الشيء. هوب وهنا 128 وهذايا 32 بيت. كجينا ما عنديش الالفا معنا بالجي بي ولا حاجه رانا حاطينها جي بي 24 بيت. باهي باجي نحطوهم اجا ساعه نقدو ان سكريبت اللي باش يظهر لنا لي جيم تاعنا. دونك السكريبت باش نحطوه في الكاميرا. دونك نجيو هنايا كرييت سي شارب نسميوها جي فيور. باهي نجيو هنا نحطو له void one جي و on va faire جي draw
تكشر ونحلو هكا، والأولاني باش نحطوه في التركينة، نحطوهم ثلاثة في التركينة. دونك نبداو الأولاني نحطوه 0,0 العرض نتاعو va mettre 128 هو يجي نحطوه في 128 ميساج، والطول كيف كيف. استنى كش قاعد نخلط هنا نيو ريكت فوالا فيرجول. استنى يجي نحطو لا ديزاكتيف خاطر نسيبش نديكلاري لي فاريابل نتاعي ديجا هنايا. اون فا دير دونك public texture 2D array on va dire نحطوها ديسك نسميوها بوان فيرجول. وهنا نعملو private texture 2D red disk و private texture 2D. هنا نجمو نعملو اوبتيميزاسيون زاد نعملو دو اري وكل تو بور لانستون خاطر سي با لو بوت ريشيشي. حنوريكم كيفاش تخدموا الحكاية كيفاش تعملوا الجيت تضرب شوية و ديسباري معناها بالفايدين والفايد اوت. بلو ديسك private texture 2D green به ترايجن سوفجارديو. وجا نحطوه السكريبت هذا جي فيور للكاميرا، ودا نحطوهم 3 ان برانسيب، ونحطو لهم نرجعو الكاميرا ونمشيو للتكستور نجيبو الاولاني نجي نحطو هكا دون لو ميم اوردر، ودا الجرين نجي هوني والبلو والريد RGB. باهي donc ce qu'on va faire باهي نرجعو لهدايا. on va lui dire red disk ونسكرو هذايا خاطر نحطو تكستور 2D في الدرو تكستور. et on va refaire on va copier هدايا بلو ولا جرين. سوف كيفاش نبدلو لي كوردوني باش نحطوهم معناها واحدة باش تتحط واحدة باش تحط هوني وواحدة بجنبها وفما سيرفاس كومون معناها يجي نحطوها 60 80 سنة 98 ترى what happened void and draw texture هذا مازال public. لا سي نورمال ما يوري شيء بعد اللي مازالو نال لي تكستور نتاعنا. نحطهم هذا ايكال ديسك و جرين ايكال ديسك 2 ليه الاولاني باقي 0 ومن بعد خاطر array تساويش فوالا. فوالا باهي سنة حبة منا مش هكا الاكس هو اللي باش يتبدل مش الايكغيك. فوالا سي بون هكا. على ريغور نجم نجيبو اكتر شوية مع نردو 64 هذا قاعد نتحرك بار 32 بيكسل.
فوالا كخير. ونحطو الثالث يجي نكمل نزيدو هنا بلو égal 2 1 virgule وهنا هكا وهذا يولي بلو. اوه صار هاي خاطر حطيتهم فوق بعضهم. بيان سور هذا يولي زيرو، لا يقعد 64 ولا 32 اون فا فوار. حنحطو في الوسط واما من لوتا ترى هذوما الاكس وهذا اليكريك. فوالا هذا اش حبيت. Et voilà, donc on va procéder à l'étape اللي من بعد. باهي دونك توا نرجع للبروغراماسيون نتاعي. نجي في النيفو نتاع الجي فيور هنا وين باش نعمل لي زيفي نتاع الفوندو نتاع لي جي لا لي جي تكستور اللي باش يظهروا بشويه معناها كيما الفيت معناها يضرب بطرف بطرف ولا يديسباري بطرف بطرف. دونك ديجا بور كومونسي انا عندي الكوموند هذه ولات حاضره بالسو كلاس نتاعها وكل شيء، بركه ما تعمل حتى شيء، تخرج زيرو حتى شيء، فهمت؟ مي باش نستعملها اون ديغي تخدم توا. دونك شنو كومون سا فا سباسي؟ انا نجي هنايا في الابديت ونحط له باغ اكزومبل ريد ديسك هذايا، اي ريد ديسك ايجال ساعة قبل كل شيء سنة لازمنا on définit une variable أخرى plutôt d'autres variables باش نبداو بالليفل معناها الدوغري داباريسيون تاع لي جي تكستور معناها بورسنتاج يمشي من 0 ل 1 كيما في لي فيكتور 3 سليرب معناها 0 1 هذاك يديفيني ديبار 0 لاريفي 1 ولي انترميديير 0 1 معناها 10%. دونك هذا باش ندخلو مش حتى بابليك خاطر باش vous allez voir علاش نحب خاطر باش نجم نكسيدي الليفل من دوتر سكريبت. دونك نحطو بابليك فلوت باش يكون ونحطو ريد ليفل نسميوه ونزيدو هكا بابليك فلوت ب جرين ليفل و public float blue level. فوالا وباش نزيد توا باش نعمل انستنس جديده نتاع الكلاس اللي نخدم فيها اللي هي هذه. دونك نقولوا ساعه باش نبدا باش نقولوا برايفت جي هذيك افيكس واش نديفيني جي افيكس هكا. وهنايا في ستارت نقولوا الجي بالماجيسكول افيكس ايجال نيو كلاس نتاعها هوب نعملو هكا فوالا. من بعد نجيو هنايا اونفان نجمو نقولوا ريد ديسك ايجال وباش نعملو on va exécuter الفونكسيون تاعنا هذه. دونك شو نقولوا جي بالماجيسكول افيكس بوان هاك تلقاو اهو جي فيد موجود هوني نحطولو وكي باش نحل بارونتيز باش يخرجوا لي بارامتر اللي انا جي ديفيني هكا تكستور يحب على تكستور وحب على فلوت اللي باش يكون الليفل نتاعنا هكا خاطر جو لي ديفيني هنايا. دونك نعطيه تكستور نتاعي باش تكون باغ اكزومبل هذايا ريد ديسك باش يبدا تبع هذايا ديسك 1 ديسك 0 هذايا. دونك هذيك باش تكون التكستور نتاعي اللي باش ندخلها 0 فيرغول ليفل باش يكون فلوت. دونك هذاك ريد ليفل ونسكروا البارونتيز والبوان فيرغول. Et on va faire la même chose
مع الجرين ديسك يا حسب الدوس ديسك ايجال جي بالماجيسكول افيكس بوان جي فايدة هذيك ونحلو البارونتيز ديسك 1 فيرجول جرين ليفل. علاش عملنا هذوما ديسك 1 و 0 هما سي لي جي لي كو جي ديفيني معناها الاخضر والازرق والاخضر الازرق والاحمر فوالا. 0 هو ديسك 0 هو الاحمر وديسك 1 الجرين يظل وديسك 2 هو البلو فوالا. فيرجول فوالا. هنا بلو ديسك égal G fx de virgule blue level. B. Donc, ça va, on a défini les bases. Sauf que le problème, la fonction تاعنا ماهيش تعمل فيها حتى شيء. باش تخرج كيفاش on va l'exécuter باش يخرج زيرو خاطر نول باش يخرج دونك فيهم حتى شيء باش نفرغهم او كونترير معناها ما عرفتش اللي فهم شيء وديكو ما حتى شيء ما باش يظهر. دونك لازمني ساعه نقدها الفونكسيون تاعي كومون سافا سفير. مو انا دخلت بعثت اون تكستور ومعها ان ليفل. دونك شنو باش نخدم بهم؟ جو في ديفينير اون فاريابل لوكال باش نسميها ماستر كولر اللي هي سان كولر اري ايجال باش نقول له المين تكستور هذايا. المين تكستور هنايا هي بدها راهو ديسك زيرو. احنا كي باش ندخلوا ديسك زيرو بور لوي هنايا في الفونكسيون هذايا باش يفالا معناها بور لوي سي المين تكستور اللي استنى فيها. دونك باش نحطها ديريكت مين تكستور بوان باش نقول له get pixels باش يعطينا array كامله ونحل بارونتيز سكرها فوالا. باش يعطينا معناها شنو باش يعمل هو دقيقه برك. دونك كي احنا باش نقولوا له هذايا نحسبوها ليماج نتاعنا كي احنا اللي باش نستعملوها المين تكستشر كي احنا باش نقولوا له ماستر كولر ايجال مين تكستشر جيت بيكسلز. جيت بيكسل شنو باش يعمل؟ باش ياخذ تصويره باش يقسمها اون بوان منظمين كيفاش معناها هذا الاولاني وهذا الثاني وهذا الثالث ينسي سيت بعد يطلع الرونجي اللي من بعد هكاك منظمين فهمتوا حتى الاخر. دونك شنو هو باش يعمل؟ باش يحط البوان هذايا باش ياخذ فيكم دوني شنو باش ياخذ لي تروا ميلانج دي كولور معناها ار جي بي في الكام تاعنا هذا كم اكحل معناها لي تروا كولور هما ا زيرو يسون بلس الالفا معناها كانوا هوني ترانسبارون باش يكون الالفا نتاعو معناها الا ايجال زيرو. وهنا كيف لا ميم شوز. بار كونتر هوني باش يكون الار ايجال 1 الماكسيمال خاطر احمر والاخرين البلو الجرين زيرو والالفا خاطر فما اون كولور هنايا. احنا هنا اون فا كونسيديري الاكحل هو ترانسبارون فهمت. دونك الاحمر الالفا نتاعو باش يكون ايجال 1 كي نحطوها 0.5 نقولوا كان جا 0.5 راهو البيكسل هذا يلي مواتي ترانسبارون فهمت الالفا نتاعو. دونك هذاك شنو باش يعمل كي تقولوا انتوما جيت كولر او بلوريال هذوما جيت بيكسلز عباره على ياخذ التصويره نتاعك يقسمها اون جريد هكاك. اما كيفاش منظم الجريد نتاعنا بالهكاك معناها هذا الاولاني هذا الثاني هذا الثالث هذا ينسي سويت ومن بعد الليني هذايا ومن بعد الليني هذايا وباقي دون لو ميم سونس يرجع معناها كي يخلط الهوني مش يطلع لهذا كي يخلط الهوني يرجع الستار اللي فوقه من الاول ويعمل هكاك منظمين. هذيك هي راهو يفو كومبروندر سو برانسيب. لا كان بلوز او موان سهل على خاطر احنا ليبوك كنا نعمل بروغراماسيون اسامبلور كنا باقي نخدموا بالميثود هذايا وهكاك ننظموا الخدمه نتاعنا سورتو في حكايه لي زيماج. دونك ما جاتنيش حاجه غريبه. دونك ثم معناها سي لو فيت اللي تخرج ما عادش فما دي كوردوني اكس اي معناها البيكسل هذا نقولوا اللي هو الكوردوني نتاعو في الاكس اون بارتون من هذا بيان سور هذا الزيرو نتاعنا نقولوا هنا زيرو. دونك نقولوا احنا البيكسل هذايا يبدا 1 2
3 4 5 باش يكون الاكس نتاعو 5 واليغريك 1 2 3 4 5 6 7 معناها الاكس يغريك يتنحاو في الكا هذايا il va falloir s'adapter للميثود نتاع النظام هذايا اي فوالا وفي انا باش نعمل 3 كور عليهم اون برينسيپ باش تولي الامور واضحه بهم مش تولي هدره فارغه باهي نرجعوا دونك للبارتي تاع البروغراماسيون دونك احنا شحابوا نعملوا نحبوا ناخذوا توا بالليني هذايا خذينا لي دوني الكل معناها توا الماستر كولر هي ان اري نتاع لي كولر اللي موجودين هنا كل كولر ياخذ بقعه من الجريد نتاعنا فيه شنو فيه الكولر نتاعنا در نجموا نعملوا فيه ساعه كي نقولوا له نحطوا فار تيست او جيست باش نوريكم شنو فيه نقولوا نيو كولر ونحلوا البارونتيز هاكا عندك الروج والجرين والبلو والفلوت الأ اللي هو الألفا دونك الماستر كولر نتاعنا هو عبارة على ان انسامبل نتاع لي كولر هذوما اللي هما فيهم لي دوني نتاع ليماج هذي دونك انا شنو باش نقولوا باش ياخذ كل كولر من هذوما باغ هذايا وباش يملتيبلي الالفا نتاعو كان الالفا انا باش نخدم على الترانسبارونس خاطر كان الالفا بار الليفل اللي انا دخلته استنى وينو بار الليفل اللي انا دخلته هنايا هاك علاش الليفل باش يكون ما بين 0 و 1 اوكي وزالي فار دونك باش نعمل هنايا بوكل نقولوا فار نحطوا فار دو اي فاريابل لوكال زاد نخدموا باقي بجلوا لي فاريابل لوكال خاطرهم ما ياخذوش بالكل ميموار دونك الاي باش يكون strictement, c'est important, strictement inférieur le master color length point virgule ونحطوا i plus plus هنا معناها incrementally voilà شنو باش نقولوا هنايا باش نقولوا master color de i égale bien donc on va définir les différents paramètres de new color donc je vais هنا كنت باش نعمل déjà عملت contrôle C نتاع الكوماند هذه donc contrôle V voilà point R ريت ما حطليش ال R هنا زعما comme raccourci il faut pas s'étonner ساعات il le fait pas مش معناه نعمل في حاجه غلطه point B G على الجرين و point G virgule contrôle V point B و virgule اخرى تو الالفا باش نحطوا الالفا نتاع احنا باش نخدموا على الالفا وعلاش خليناهم هذوما انتاكت معناها باش يقعدوا لي ميم سوف الالفا باش يتبدل معناها ادميتون باش نحطوه الالفا فوا ليفل تكست معناها هنايا ونقولوا احنا الليفل الالفا هو يقال 1 من اصله دونك كان هو الليفل تكست اللي هو باش يتبدل من 0 ل 1 حطيناه 0.5 باش يولي الالفا الموتي نتاعو فوالا وكان بيسور حطينا ليفل يقال 1 الالفا باش يعاود يرجع للفالور انيسيال نتاعو كلكو سوا اوكي دونك سي سا ليدي ونسكروا الكيرلي براكتس نتاعنا نتاع الفور وهنايا ديجا بعد ما توفى البوكل هذايا ونوغا فيني من الريغلاج نتاع التكستور نتاعنا جديد اما لازمنا نعاودوا لي زانفورماسيون تاع الماستر كولر نرجعوهم للتكستور نتاعنا دونك هنا on va définir une variable locale اللي هي texture 2D نقولوا par exemple copy texture égale new texture 2D و on va définir les paramètres نتاعها تاع الويدث والهايت كيفاش باش ناخذوا معناها لي ميم بارامتر تاع هذايا دونك باش تكون main texture point width فيرجول main texture point خاطر لازم يكونوا لي ميم هاي ساكرو بارونتيز هنايا on va نقولوا copy texture point set
pixels au pluriel, il faut toujours écrire, je تحفظوهم les commandes, il faut toujours les écrire الكل. donc نحلوا البارونتيز ونحطوا ماستر كولر او كيطلب فينا في array نتاع كولر اللي هو في الكام تاعنا هو ماستر كولر. وهنا نقولوا له نجيو في return هذايا ونحيو النال ونحطوها نردوها ساعة. هنا نقولوا copy texture point apply اللي هي سي اون سي انفوي هوب نعملوا هكا ومن بعد نعملوا return copy معناها يرجع للبروجرام اللي يكزيكوت الكوماند هذه copy texture. فوالا هنايا الابلاي معناها بعد ما قاعدين هذوما الكل لي زوبيراسيون هذوما الزوز يفو كما تقول اون كونفيرم الموديفيكاسيون دونك نقولوا له ابلاي ومن بعد يرجعها كان لا يتي اكزيكوتي من هنايا ترجع لهوني وتجي تولي عباره على كنا عملنا بلو ديسك هذايا باغ اكزومبل في الكا هذا ايكال كوبي تكستشر اما بيصير بعد ما يعملوا هذوما الكل. اوكي به دونك نجمو نسوفغارديو et on va voir كان سي بون الامور واضحه ولا معناها ما فماش غلطه ولا ترى نعمل سوفغارد وهنا نثبتوا فوالا. وهنا نجمو هنا تو خدت بار ديفو ريد ليفل كلهم ايكال زيرو دونك باش يجيو ما يتراوش يجي نحطوهم بار ديفو ايكال 1 ايكال 1 فوالا ونعملوا sauvegarde et on va voir ترى أنا erreur en effet ترى شنو must include initializer ايه مصدقش فلي نحطو ايكال زيرو ما عطينيش البوان ديبار تاع اي دونك سي بون برينسيپ تاعو بانج مشى به نعملو بلاي دونك سي بون ترى نشوفو كان نحطو لي ليفل نتاعنا 0.5 ترى ولا فالور ضعيفه شويه 0.3 معناها 30% باش نقصوا من لابارونس نتاعهم 70% معناها ترى فنعملو هكا سوفغارد ونعملو بلاي ما صار شيء ترى ترى نحطو هنا debug بون لوج ونحطو ال ريد ليفل نتاعنا باغ اكزومبل قداش الفالور تاعو حط فيه ما تبدلتش بون اجا نحطوهم على كنترول سي هنايا كنترول سي و هذا به ترى كريتو عليه ترانسبارون دونك سا مارشي به دونك سا مارش دونك نرجعو للسكريبت نتاعنا اللي هو هوني به سكون فا فير توا بون نحيو الديبوغ هادي ما شحنا بها كنترول اس on va associer الموفمون نتاع لي سلايدر هذوما للليفل نتاع لي جي تكستور نتاعنا. وزاد سكو جو في فير باش نفهمكم مش كان واحد هي الحكايه اللي نقدو فيها كان لي جي تكستور تنجم تكون حتى اون تكستور ابليكي لان اوبجي معناها
نجم باغ اكزومبل نقد دي بوكس كوب معناها و نكبروا باغ اكزومبل 10 فوا وهكا ونجيبوا منها ونحطوا كيلكو بار هنا هاي ونعملوا كنترول دي نجيبوا الاخر هنايا وكنترول دي واحدة اخرى نجيبوا هذا هنا و ونزيدوهم تكستور اجا نقدو تروا ماتيريو دونك كرييت ماتيريال ريد مات باغ اكزومبل ونابليكيه لهذا وهذا شنو نحط فيه التكستور هذايا فوالا وهذا نحطوها باغ اكزومبل ترانسبارونت سبيكولار فوالا وزاد اون في لا ميم شوز لهذوما دونك نرجعوا ولا مادامنا هنايا نجم هذايا ريد مات هذايا نعمل كنترول دي وهذا يردها بلو ونحيك الان وهذا نحط لها تكستور البلو ونجي البلو ونحطه لهذا ونفعل لا ميم شوز هذا دونك هذيك البلو مات نعملها كنترول دي استنى كنترول دي فوالا وذا تولي جرين ونحيو هكا ونحطو لها هدايا فوالا به ايه وات ايلس كما يقولوا به نرجعوا هنايا قلنا فوالا باش نردوا لي سلايدر يحكموا في الالفا نتاع لي تكستور نتاعنا اي لي غي او ميم طون دونك on va faire un script باش يكون واحد هنايا دونك نجيو في السكريبت هنايا ونقولوا create نسميوه red level وذا red level نحطوه باغ اكزومبل هدايا دونك هذا ولا موجود كيلكو بار هوني باهي وهنا شنو باش يعمل الريد ليفل هذا يجي في جوست معناها يبقى اسوسيي on va dire الفالور نتاع الليفل اللي هوني باغ اكزومبل ريد ليفل هذايا اللي هي بابليك دونك شنو باش نعملو هو اللي ساعة يفو فوار الجي فيور هذا هو ابليكي الكاميرا مي ديجا سا نجمو سكون في ستارت ساعة ديفيني هوني نقولو برايفت جيم اوبجكت ونحطوها كاميرا كام وكاو بوان فيرجول وهنايا نجيو نقولو له كام ايجال game object point find مانيش ياسر جو با غران فان من الكوموند هذه خاطر هي ثقيله برشا معناها تاخذ بلان دو طون كالكول هاك علاش يفو ليكزيكوتي كان في ستارت معناها كونت ليكزيكوتي مره برك سي با غراف اما كي باش تحطها في الابديت ان با فير سورتو ان با فير به ونحطوا اسمها المين كاميرا دونك مين بالام ماجيسكول كما هي مكتوبه مين كاميرا وبين بيناتهم اسباس بوان فيرجول فوالا ونجيو هنا في الكام هنا يقولوا له كام بوان get component ونحلو هذا بال هنا ونقولوا له give viewer اسم سكريبت هذايا وبرسيب باش نلقاوه
اهو ريتو هكا، وبعد نعملو بوان، ومن برانسيب باش نحطو ريد، او باش نلقاوها ريد ليفل. دونك هذايا ريد ليفل سي لا الفاريابل اللي موجوده هنا حطينا بابليك. اوكي دونك ريد ليفل ايجال، وشنو اون فا لاسوسي شنو هو يفو با اوبليي الاكس نتاعو يتحرك من 0 حتى ال 25 هذا اللي قلنا له، معناها الماكسيموم باش ياخذ ال 25 والليميت 0. دونك جو نقولوا له ايجال دونك الترانسفورم بوان بوزيسيون بوان اكس، كي نحط ديريكت ترانسفورم بوزيسيون ما نحطش اسم لوبجي خاطر هو ديجا سكريبت اون كيستيون اللي هو هذا ريد ليفل واحد في لوبجي بيدو. دونك يا با لا بين باش تحطو منين جاي ترانسفورم. دونك ترانسفورم بوزيسيون اكس فوا خاطر يمشي من 0 حتى ل 25 برك، دونك نقولوا له فوا 4 باش هكا يمشي يولي يمشي من 0 حتى ل 100 ديفيزي. تنساوش لي ليفل لازم يمشي من 0 حتى ل 1 نتاعنا. دونك كان عملت هكاكا باش يمشي من 0 حتى ل 100، دونك باش نقولوا هذايا كله ديفيزي بار 100 اي فوالا، ونحطو اف هنا باغ اكزومبل بار سيكوريتي باش يقعد باقي فلوت. اي فوالا دونك ونقولوا له سيف. هنا شنو باش نعمل؟ باش نكوبي هذا كله خاطر السكريبت باش يتعاود بور لي زوتر زوبجي. هو راهو فما موان دو لو فير في سكريبت واحد برك وبلي ميم كوموند بليكش نزيدو دو ليني اون بلوس، مي تو سي با لو بوت نتاع الكورس، سي لو بوت توا لوبتيميزاسيون توا ماشي كلي بريوريتي، معناها ديجا هو هكاك اوبتيميزي، اما يا موان دو لو فير انكور بلوس اوبتيميزي. دونك ريد ليفل دونك سي بون امور واضحه، دونك بو لو تيستي جون لو تيست سي نشوف فماش دي زيرور فماش باهي ترى. مش قاعد يخدم واي استنى برضو حطينا في الابديت جيت كومبوننت تك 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 لوكال ترانسفورم لوكال بوزيشن هذايا. دونك ديجا لوكال ونحيو نردوها بي ماجيسكول فوالا. كريتو أغزو هنا ايه باهي. هنا نسينا باش نعملو اون كوموند تردو يبدل زاد التكستير اللي هوني، دونك نجم نرجعو لل سنة الجي فيور باغ اكزومبل و on définit public game object juste pour voir les نجمو on affecte le cube red نسميوه cube red voilà. et on peut affecter les textures aussi مش كان نلقيه هي مش واحد كان في الجي الحكايه. ترى نعملو save main camera c'est bon هنا voilà هذايا ون نعطيهم اسامي بيان سبيسيفيك. دونك هذا يولي كوب ريد وهذايا كوب بلو وهذايا كوب جرين فوالا. وهذايا دونك كوب ريد سي بون. نعاودو نسيليكسيونيو الكاميرا ونجيبو كوب ريد نحطوه هنا، وهنا نجيو في السكريبت نتاعنا في الابديت ونقولوا له باغ اكزومبل كوب ريد بوان رندرر بوان ماتيريال بوان main
texture égal z red اسمها دار il vaut mieux استنى كنترول اكس نحطوها بعد ما تكمبيلها في الكوماند هذه دونك نحطوها من بعد هنا égal red disk point virgule ترى شوفوا هكاك لقيتو راكم منها ومنها ايضا voilà donc on va faire la même chose توا في السكريبت تحت كيت الريد ليفل نجم نقولوا له توا هنا في السكريبت نتاعنا create سكريبت اخر نقولوا له green level بوتون دروا نعمل معنا ندخل في باش نديتي السكريبت نتاعي باش ناخذ هذا كله كنترول كوبي ونجي هنا نقول له كنترول في ماشين يفو فير اتونسيون باش هذه تتبدل سي امبورطون باش تقعد باسم الجرين ليفل هذا جرين ليفل ونعملوا له سيف والسكريبت هذايا il va être exécuté في نقولوا احنا هذايا وهزار معناها ترى on voit ce que ça donne كيف on a fait le سنة bien sûr خاطر نسينا باش نبدلوا حاجة أخرى اللي هذايا باش نقولوا له green voilà égal بلا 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 ونسوفغارديو voilà ايتو اوكي en même temps باش نقولوا له نجموا نرجعوا للسكريبت نتاعنا اللي هنايا هذا تولي جيم اوبجكت نجموا نحطوها كوب برك ونردوها اري زعما كلي باش نقدروش نحطوا في 20000 هكاكا وهنايا تولي مين كاميرا هكا كوب ويني نزل ما حطوش الجول يا اخي فما ايرور سامع اي سي بون ممكن نحيت الكوب ريد دوكو ولات المشكله هذايا اون لا ديزاكتيف خاطر كانت كوب ريد هنا دونك نحيتها من هوني دونك دوكو ولات لو انكونيو هذايا فوالا سي بون دونك ولات اري هنا نجمو نحطو نقولو راهو عندنا 3 كوب دونك 3 الكوب الاولاني نحطوه ريد الكوب الثاني نحطوه كالعاده جرين دون لو ميم اوردر نقعدو واو لا ريد جرين به بلو فوالا ونرجعوا للسكريبت نتاعنا دونك فهمتوا رديتو اري هنايا وديكو هذايا باش تولي كوب دو 1 دو 0 خاطر الاولاني باقي في الاري الفالور الاولى هي عندها 0 في الاري مع باقي نبدو من 0 بعد 1 2 3 به نجم نحطوها في بوكل معناها نعملو هكا فور var de i égale à 0 point virgule madame i strictement inférieur le cube length virgule point virgule au champ نحطو i plus plus نحلو الكيرلي براكتس وهكا لا سا با مارشي خاطر الريد ديسك مش زاده في نو باش نحيها هذا طب بور لانستون باش نحيها في الكام تاعنا هذا ما تعاونش دونك شنو باش نعمل باش نكوبيو برا هذا هكا وهذا باش تولي معناها الميثود اللي كنت باش نعملها بالفور تخدم كان جينا حتى الليفل هذوما جماعه الريد ديسك والجرين ديسك هما بينهم محطوطين في اري بون ما جو لي با في توا سي جوست بور تيسي حنوريكم لي بوسيبيليتي في حكايه لي تكستور هذوما كيفاش فو بوفي لي مانيبيولي لي زالفا نتاعهم ولا حتى
مش كان الالفا راهو معناتها تنجموا تميكسيو زاد دو تكستور في بعضهم تنجموا تانيميو اون تكستور فوق اون اوتر تكستور بالماسك نتاعها ولا بالالفا نتاعها دونك هذا سي جوست ان بتيت اكزامبل فوالا فهمت دونك هنا تولي نرجعوها green no minuscule وهذايا blue ونسوفغارديو ونشوفو كيسو سا دون فوالا بون مازلنا ما خدمناش حقا على هاوك علاش الازرق ما خدمش دونك كالعاده اون فا كريي ان اوتر سكريبت هنايا نقولوا له سكريبت بلو ليفل وندخلوا باش نعملوا ليديت نتاعو ونجي لهنا الجرين نكوبيه كله كوبيه ونجي نحطو هنايا كنترول في ونبدلوا اول حاجه هدايا قبل ما نساو بلو وهذايا باهي كالعاده هذوما لي فالور اللي باش ناخذوهم من هنايا هاوك علاش عملنا الجيت كومبوننت باهي نعملو بلاي هذا ما خدمتش علاش سنة واي مازلنا ما ابليكيناهاش بلو دونك يمشي لهدايا هاك تو سي بون فوالا اي فوالا دونك سي بون دونك لا بارتي هذه كي كونسيرن الميلانج نتاع لي تكستور بالالفا وكل كملت جيسبر كو سا فا فو دوني دي زيدي الحاجات بلو كومبلكس كو هذايا هذا سي جوست ان بتيت اكزامبل برا انا ان شاء الله ديسي 2 جور باش نعمل باش نكمل نديفلوبي الكونسيبت هذايا en faisant par exemple deux textures mixées ما بين بعضهم وانيمي زاد نجموا تعملوا فيهم روتاسيون ولا ديبلاسمون فهمت نجموا نزيدوهم دي كوموند هنا دي سو كوموند هنا نزيدها كيكا نعمل بابليك باغ اكزومبل باقي تكستور 2 دي ونقولوا له جي روتيت والاخر ولا نبدلوهم ما عادش جي خاطر بريتو احنا نحركوا في لي تكستور نسميوها تكستور فايد ولا غيان كاع التسميه باش تكون لوجيك وبلا فهمت دونك فوالا